ليه بنفضل الألبان والزبادي كاملة الدسم لمرضى السكر؟ مش دايما خالي الدسم هو الاختيار الصح، وده ليه أسباب علمية بسيطة وواضحة. أول حاجة، بتطلع السكر بهدوء، لأن الدهون اللي في اللبن والزبادي بتبطئ دخول السكر للدم، فمستوى السكر بيعلى تدريجي وبشكل أهدى. أما خالي الدسم بيتاخد بسرعة، وده ممكن يعمل ارتفاع مفاجئ في السكر. تاني حاجة، كامل الدسم بيشبعك لوقت أطول، لأن الدهون والبروتين بيقللوا الإحساس بالجوع وبيخلوك شبعان لفترة أطول، وبيساعدوا على ثبات سكر الدم، وده مهم عشان نعرف نوازن الأكل مع الأنسولين أو العلاج. تالت حاجة، خالي الدسم مش دايما بريء. كتير من منتجات خالي الدسم بيضاف ليها سكر ونشويات أو محليات صناعية علشان الطعم، وده ممكن يضر سكر الدم بدل ما يفيد. رابع حاجة، الدهون الطبيعية لها فايدة، لأن اللبن كامل الدسم فيه فيتامينات مهمة زي A و D و K، ودي دهون مفيدة للجسم، وده بيساعدنا على تحسين استجابة الجسم للأنسولين وتقوية العظام والأعصاب. طب امتى نختار قليلة الدسم مش منزوعة الدسم تماما؟ وده فقط لو في دهون ثلاثية عالية جدا، مشاكل قلب متقدمة، وبتكون حسب رأي الطبيب. خلاصة الموضوع ان مش كل حاجة مكتوب عليها خالي الدسم تبقى صح. في كتير من الحالات كامل الدسم بيكون أهدى على سكر الدم وأشبع وأفيد، وبس كده.